هاوليك GSP d'origine جا فيه شوية la graisse، اللي ما تلقاوش فيها la graisse غريسيوها شوية باش يزلق لنا لداخل. عندكم radio هكذا كيما هذا، ها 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 ندخلوه لهنا، نحطو الراديو في بلاص. باش la lèvre هذيك ما تخسرناش في المونتاج. هكذا نمونطيوه شوية شوية لهنايا، نبلاكيوه. هكذا راني ضامن بلي la lèvre تاعي مليح. ومن بعد نفينه ولا روماركيتو joint spi. دوك كي تعاود تشوف الفيديو من الاول كان داخل، parce que علاش هاد الفلاسكه هادية فيها شغل conique، فيها ال cône ومن بعد تولي plat. تما من الاحسن ندخلوه حتى يخلص ال cône هذا.